شوفوا شوفوا شوفوا، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا حاشاكم، ها هو، ها انتم اللي كيقول القطوط موسخين، راه اللي كيقول القط موسخ هو اللي موسخ. ها انتم تبارك الله، جبتو البارح، دخلتو البارح، ما كانش كيعرف نهائيا يدخل litière. ها هو، ها ما كانش كيعرف يدخل litière، واخا باقي خايف وهذا، ولكن بعدا على الاقل ها هو قضى غرضو هنا في هذه البلاصه، في البلاصة اللي خاص يقضي فيها الغرض. يعني هو باقي ما عرفش يحفر باش يغطي هذاك الكابة ديالو حاشاكم. المهم هو عبر على المستوى ديالو انه قطيط بعقلو تبارك الله ما شاء الله. ها هو قضى غرضو، ها هو الفلوس الصغيور، ها هو، ها انتم شتي تبارك الله. صافي دابا باقي خاصو غير اللي يتبناه ان شاء الله.